النور، مساء الفل، مساء الورد والياسمين. شنو اخباركم؟ شنو عاملين؟ به الحمد لله يا ربي، شبعت بالنوم وجايتكم في طاقة حلوه. ف on partage، راح يعني نوريكم نهاري. نحاول ما نحكيش كلمات فرنساوي بالفرنسي على خاطر ناس تبع فيا. نحاول اني نوريكم الفعاليات اليوم. OK، استنى في رحمه جايه. هاي جات. voilà، نهاركم زين. ما وريتكمش انا اليوم لبست عدسات هايفا كوزميتكس. شقاولكم في اللون؟ طبعا اللون هذا لبست منه قبل وياسر نحبه ومحلاه محلاه، خاصة في الدنيا محلاه اكثر. وباش نحكي لكم، باش نحط لكم صفحتهم زاده، موجودين في تونس يوصلوا لكم وين انتوما، وفي الاردن يوصلوا لكم. باش نحط لكم الرابط هنا من كل بلاصة، تبداش في اخر بلاصة في العالم يوصلوا لك بال site هذاك، تواصلوا معاهم يوصلوا لكم. اسمعوا، الالوان موجودين كلهم، اي لون انت تحبه موجود. شقالكم فيه؟ والله يهبل. اسمعوا، تعيشوا وتحكوا علينا، نعيش ويوصلنا الخبر شو نعمل؟ نضحك. خلينا نحكيو في الحاجات اللي تفرح. فلوريزون تعرفوها، الحب، موجودة في معرض الكرم من 10 مارس ل 19 مارس. انا توا في جابس، اول ما نهبط لتونس باش نمشي لمعرض الكرم قبل دارنا، اول ما نهبط. فالناس اللي تحب تمشي زاد استغلوها، راهي فرصة كبيرة. معناها معرض الكرم راهي فما فازات ما تجيش على بالكم جملة. وانا اول ما نهبط، انا déjà نهبط يعني بين نهار اثنين نهار ثلاث، نمشي نصور لكم ونحكي لكم شنو فما غاديك، شنو فما فازات، شنو فما جديد. وانتم امشيوا صوروا لي قبل ما انا نمشي. انا نحب انتم تصوروا لي وتقولوا لي شنو فما وما فماش. امي عاد شيخه عاد في جابس، ها شيخه والله. امي حسيلو يا جماعة، تحطها في مطماطه وسيبها. تروح امي ولا مطماطه وفلوس وسيبوني. اقول هذيك هي امي، راهي فم كلمة. امي نقول لهم surprise اللي شريتها لك ولا ايه؟ اي قولي لهم شريتها لي ضحى بنتي ورحمة. بنتك ضحى ولا بنتك رحمه؟ ضحى. هاي مش رحمه عاد خايتي، هذه وحدي عاد. ضحى ضحى. تو نحط لكم شنو شريت لامي. فضلها. زيد تدعي لي، لازمتني اليوم وغدوه تدعي لي برشا، خاطر اليوم وغدوه فما شوية. فيا جماعة انا كنت مليانة صغيرة نحلم باش نفرح امي، ميمتي بالطبيعة تعبت عليا، مالا شكون شريت لها حويجه هي يحب عليها. تو يجي وقتها ونحكي لكم عليه شنو هي. شوفوا انا على خاطر شكون جيت، على خاطر شكون جيت. انا شقيت بحور والدنيا الكل على خاطرك. اعطيني بوسه يا خايتي، راني نموت عليه، يا خايتي راني نحبه، يا خايتي.